السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، ومساء الخير عليكم. النهاردة تاني يوم من أيام الجرد. احنا خلال اليومين اللي فاتوا امبارح والنهاردة جات لنا كم مهول من التساؤلات. ملاحظين ان برضو في ناس مش بتاخد المعلومة مننا، بتاخد المعلومة من ناس تانية. بنرجوكم ان انتم تتواصلوا وتتابعوا وتعملوا مشاركة لفيديوهاتنا عشان ما تضيعوش مجهودكم ولا فلوسكم نتيجة للمعلومات الغلط اللي بتتداول بين التجار. ده رجاء. احنا عاملين قناة لليوتيوب وعاملين صفحة على الفيسبوك عشان مصلحتك، عشان تبقى بتاخد المعلومة من مصدرها. فأرجوكم انشروا الصفحة والقناة بينكم عشان توصل لكم المعلومة بشكل دقيق وصحيح. ده أولا. ثانيا، احنا من الأسئلة المهمة جدا ماذا بعد الجرد؟ احنا جردنا، هنعمل استعارة ازاي؟ هنصرف مش هنصرف؟ الصرف هيقف مش هيقف؟ الدنيا المشاكل كلها والأسئلة كلها اللي بتدور في بالكم هناخد كده ملخص سريع للأسئلة دي. أول حاجة ماذا بعد الجرد؟ الجرد المفروض من يوم 20 يوم 24. ممكن الجهات المختصة تقدر ترفع التجار قبل كده، وممكن تستغل المهلة كلها اللي هم الأربع أيام. هنفترض إن هو المدة كلها اللي هم 4 أيام جرد. خلصنا الجرد، اترفعت البيانات من الجهات المختصة على السيستم الخاص بيها، وخلاص نزل لك الرصيد. الرصيد مجرد ما اترفع على النظام هينزل على مكانتك اوتوماتيك. يعني هنضرب مثال بسيط. انا تاجر، وليكن انا تاجر عن تأميني 100,000 جنيه. ال 100,000 جنيه دول انا لحد يوم 20 صرفت انا لحد يوم 20 صرفت 50,000، وفاضل لي بعد الجرد لما جردت لقيت 50,000 جنيه بضاعة مقسمة، زيت، سكر، وقائمة السلع كلها اللي موجودة عندي مقسمة سلع ب50,000 جنيه. الجرد اتسجل ب50,000 جنيه سلع. هينزل على المكنة السلع اللي موجودة عندي في المخزن. هقوم بالصرف. أول ما تنزل لي السلع هيتاح لي الصرف. هصرف لحد نهاية الشهر وليكن ب10,000 جنيه من ال50,000 اللي أنا نزلوا لي من الجرد. هيصبح عندي 50,000 جنيه اللي أنا صرفتهم قبل الجرد، و10,000 جنيه اللي أنا صرفتهم بعد الجرد. دول القيمة اللي أنا هصرفها في الاستعاضة اللي هلاقيها متاحة لي في السيستم. وهكذا بقى هنفضل ماشيين بهذا الشكل. ده اعتقد ان ده نظام اوتوماتيك هيريحك من الصداع ومن الهيدك ومن كتر شغل بالك. انت هتجيب السلعه ازاي، انت مش هتعمل ايه، انت الكلام من ده. كده انت ربطت اوتوماتيك بالنظام، وربطت اوتوماتيك بشركه الجمله، وربطت اوتوماتيك بالمخزن، وربطت اوتوماتيك. ده اعتقد ان ده هيبقى بشكل او باخر هيبقى مريح جدا بالنسبه للساده التجار. وان شاء الله احنا معاكم لحظه بلحظه، ومتابعينكم لحظه بلحظه، وبنرد على استفساراتكم لحظه بلحظه. وما عندناش مشكله ان انتوا تكلمونا في اي وقت خلال اليوم. 7 ايام في الاسبوع شغالين معاكم ومتابعينكم. وان شاء الله في فيديوهات تانية بتجيب على كل استفساراتكم واسئلتكم. احنا معاك، واللي بيحصل ده عشان نريحك وعشان انت توصل لك المعلومة بشكل كويس ودقيق، وما تسمعش من اي حد غير المصدر الصحيح للمعلومة. شكرا جزيلا ليكم، وخميس مبارك عليكم وجمعة مباركة. وان شاء الله هنلتقي تاني في فيديوهات تانية بتوضح الاسئلة والاستفسارات الخاصة بحضراتكم. والسلام عليكم ورحمة الله.